السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو الجديد، ولا نخدمو فيه واحد الامتحان ديال الشيمي جينيرال. إذا هنا قالك سوا لا رياكسيون شيميك إغ سويفون، عطاونا هنا تفاعل كيميائي. المطلوب هو أننا نكالكوليو لونتالبي مولير ستوندار دلتا H إغ دو لا رياكسيون إغ أبارتيغ دي زونتالبي ستوندار دو ديفورماسيون. اون دوني دلتا H إف ديال CH4 في ليطا غاز تتساوي ناقص 74 كلفين في الجول على المول على التمبيراتور تتساوي 278 كلفين اللي تنخدمو بها ديما. إذا هنا عطاونا تفاعل كيميائي، والمطلوب هو أننا نحسبو لونتالبي ستوندار ديال هاد التفاعل انطلاقا من لي زونتالبي ستوندار ديال فورماسيون. وهادي علاقة شفناها في الدرس، فقط غنمشيو ونديرو ديريكت للأجوبة ونعطيو واحد التوضيح. إذا في الجواب باش نحسبو لونتالبي ستوندار دائما تنخدمو بقانون هيس اللي شفنا في الكور، ابليكي لا لوا دو هيس. تنديرو العلاقة ديال لونتالبي ستوندار دو رياكسيون اللي هي دلتا اش ديال لا رياكسيون تتساوي دلتا اش اف ديال لي برودوي، يعني النواتج. في النواتج عندنا سي اش 4 في ليطا غاز، يعني غنديرو دلتا اش اف ديال سي اش 4 موان دلتا اش اف ديال داكشي اللي عندنا في لي رياكتيف. عندنا سي في الحالة سوليد وعندنا دوز اش دو في ليطا غاز. تاني غنديرو ناقص جوج دلتا اش اف ديال اش دو، حيت عندنا جوج داكشي اللي ضربنا هنا جوج في دلتا اش اف موان دلتا اش اف ديال سي. غتخرج لينا دلتا اش اغ تتساوي دلتا اش اف ديال سي اش 4. هادشي مشى علاش؟ حيت عندنا دي زيليمون سامبل. دائما الا عندنا دي زيليمون سامبل كيما قلنا عندنا هنا اودو وعندنا اش دو وعندنا سي، وبالتالي القيمة ديالهم تتساوي زيرو. غتبقى لينا فقط دلتا اش اف ديال سي اش 4. عطاونا في المعطيات القيمة ديالها هي ناقص 74 كلفين في الجول على المول، هي اللي غنحطو هنا. وبالتالي الجواب ديال اش ديال لا رياكسيون هي ناقص 74 كلفين في الجول على المول. السؤال الثاني قال لي كالكولي لونتالبي مولير ستوندار دلتا اش إغ دو لا رياكسيون إغ à partir des énergies de liaison OL de H liaison H, C liaison H et de la chaleur de sublimation de carbone LSC. La molécule de CH4 est formée de 4 liaisons C liaison H. On donnait la température تتساوي 298 كلفين، LS ديال C تتساوي بلس 713 كلفين في الجول على المول، وهنا باقي المعطيات. المطلوب هنا في السؤال الثاني نحسبو لونتالبي ستوندار ديال لا رياكسيون انطلاقا من طاقة الربط ديال اش ليزون اش و ديال سي ليزون اش، وايضا انطلاقا من لا شالور دو سوبليماسيون ديال ذرة الكربون سي. وهنا واحد المعطى جزيئة سي اش 4 تتشكل 4 ديال ليزون. غنمشيو باش نعطيو الإجابة. إذا في الجواب غنعتمدو على التفاعل اللي عندنا في السؤال الأول، نفس التفاعل اللي شفنا. والمطلوب هو أننا هاد المرة نحسبو لونتالبي مولير ستوندار دلتا اش إغ ديال التفاعل انطلاقا من طاقة الربط او إل، وكذلك من لا شالور دو سوبليماسيون ديال الكربون إل إس. إذا بالنسبة للتفاعل هو هذا. بالنسبة لذرة الكربون في التفاعل الحالة الأولى هي في ليطا سوليد، وبالتالي غتصبح في ليطا غاز، يعني حيت تنهضرو على لا شالور دو سوبليماسيون، يعني ال اس ديال سي غتولي عندها ليطا غاز بلس عندنا في التفاعل الأول دوز اش دو في ليطا غاز، وبالتالي عندنا غندخلو هنا طاقة الربط غتولي عندنا جوج، يعني موان دو او إل طاقة الربط، يعني عندنا اش دو، وبالتالي عندنا رابطة تتجمع بين جوج ذرات الهيدروجين. غيصبح هنا في التفاعل الجديد بلس 4 اش، حيت ضربنا جوج في جوج 4 اش في ليطا غاز دائما. وعندنا هنا في لي برودوي سي اش 4 في ليطا غاز، وبالتالي كما قالوا هنا في واحد المعطى لا موليكول دو سي اش 4 فورمي 4 ليزون، يعني غنضربو
غتولي عندنا 4 أو إل، يعني 4 في لينيرجي دو ليزون في طاقة الربط، يعني 4 أو إل، حيت عندنا 4 ديال الليزون اللي متعلقة بالسي ليزون أش. يعني هذا التفاعل الجديد غنجيو لهنا غنديرو الطرح، عملية الطرح بين لي رياكتيف وغنجمعو معاهم لي برودوي، وبالتالي غنديرو إل إس ديال الكربون، يعني الشالور دو سوبليماسيون، موان دو زيل دو و إل ديال أش دو، يعني دي هيدروجين، بلس لي برودوي اللي عندنا بلس 4 و إل ديال سي ليزون أش، عاد نديرو موان دلتا أش ديال لي رياكسيون تساوي 0. هنا الهدف هو نخرجو دلتا أش اللي بغينا، يعني غنديرو دلتا أش ديال إغ تتساوي، يعني غنديو كامل الطرف الآخر ونعوضو بالقيم اللي عندنا في المعطيات اللي هما هادو. غتخرج دلتا أش إغ تتساوي موان 75 كلفين، باردون هنا التطبيق العددي غتساوي 719 موان 4 في 4 في 414 بلس 2 في 431، غتخرج القيمة ديال دلتا أش إغ في الأخير هي ناقص 75 كلفين في الجول على المول. وبالتالي هنا تمكنا باش نحسبو لونتالبي ستوندار ديال لا رياكسيون انطلاقا من طاقة الربط وكذلك من لا شالور دو سوبليماسيون. نجيو للسؤال الثالث، قال لي كالكولي لونتالبي مولير ستوندار دلتا اش إغ دو لا رياكسيون إغ à partir des enthalpies standards des réactions A, B et C. يعني عطاونا هنا 3 ديال لي رياكسيون، كل واحد معرف بدلتا اش إغ ديالو، يعني بلونتالبي دو رياكسيون ديالو، والمطلوب هو أننا نحسبو لونتالبي مولير ستوندار دلتا اش إغ انطلاقا من هاد 3 ديال لي رياكسيون. إذا هنا في الجواب قالك on cherche une combinaison linéaire sans لا فورم دلتا اش إغ تتساوي أ دلتا اش إغ أ، يعني في لا رياكسيون أ بلس بي دلتا اش إغ في لا رياكسيون بي بلس سي دلتا إغ في دلتا اش إغ ديال لا رياكسيون سي. يعني قالك هنا مادام أنه حنا بغينا لونتالبي مولير ستوندار ديال لا رياكسيون انطلاقا من هاد التفاعلات بثلاثة، وبالتالي خاصنا نديرو علاقة اللي هي تجمع التفاعلات بثلاثة، يعني غنديرو هاد دلتا اش إغ تتساوي الجمع ديال هاد التفاعلات بثلاثة، يعني دلتا اش إغ ديال لا رياكسيون أ تنضربوها في واحد المعامل أ صغير، بليس دلتا اش إغ بي التفاعل الثاني تنضربوها في واحد المعامل بي صغيرة، بليس التفاعل الثالث دلتا اش إغ سي تنضربوها في واحد لاكوفيسين سي صغيرة. نجيو لهنا بالنسبة للتفاعل الأول اللي هو أ تنضربوه في واحد. علاش ضربناه في واحد؟ حيت عندنا المعامل واحد، عندنا هاد أ هاد المعامل راه هو واحد في التفاعل، كاملين في هاد لي برودوي و لي رياكتيف عندنا المعامل واحد، وبالتالي درنا أ في واحد، يعني معندناش شي جوج هنا ولا تلاتة ولا. بالنسبة للتفاعل الثاني أيضا عندنا بي في جوج. علاش ضربناها في جوج؟ حيت عندنا هنا واحد المعامل اللي هو جوج، أيضا هنا جوج، وبالتالي جوج ديال طا أش إغ بي، داكشي علاش درنا بي في جوج. في التفاعل الثالث اللي هو السي عندنا هنا واحد موان، يعني موان ديال طا أش إغ ديال السي، وبالتالي غنديرو السي في موان زان. التفاعل النهائي اللي غنحصلو عليه، يعني من بعد ما نجمعو لي رياكتيف ونجمعو لي برودوي غنديرو اختزال، غيخرج لنا التفاعل اللي هو سي في ليطا سوليد بليس 2 اش 2 في ليطا غاز تعطينا سي اش 4 في ليطا غاز. نجيو باش نطبقو العلاقة. العلاقة هي دلتا اش إغ اللي بغينا نحسبوها تساوي دلتا اش إغ ديال لا رياكسيون أ بليس جوج في دلتا إغ دلتا اش إغ ديال لا رياكسيون بي موان دلتا اش إغ ديال لا رياكسيون سي. درناها هنا الفوق. غنديرو التطبيق العددي، يعني هادو قيم عندنا في المعطيات غنطبقوهم. دلتا اش إغ ديال لا رياكسيون تساوي موان 393 ناقص جوج في 286 بلس 890. النتيجة النهائية دلتا اش إغ تتساوي ناقص 75 كيلفين في الجول على المول. غنجيو دابا للجزء الثاني من هذا الامتحان. قالك ليكيليبر سويفون est réalisé
لا تمبيراتور تتساوي 773 كلفين سو بريسيون كونستون بي تتساوي 1 اتموسفير. هذا هو التفاعل CH4 في ليطا غاز تيعطي سي سوليد بلس 12H2 في ليطا غاز. On part de N0 mol de CH4, la pression partielle est de H2 partielle de H2 à l'équilibre est pH 2 تساوي 0,47 atmosphère. السؤال هو pour cette réaction combien y a-t-il de phases؟ يعني في هذا التفاعل شحال عندنا من مرحلة. l'équilibre est homogène ou hétérogène. يعني قالك هنا واش هاد التوازن الكيميائي واش هو homogène يعني متجانس ولا hétérogène. يعني هاد التفاعل هو عندنا في واحد لا تمبيراتور اللي هو 773 كلفين وايضا في واحد الضغط اللي هو 1 اتموسفير. نطلبوا منا نعطيو يعني هاد التفاعل شحال عنده من لافاز، شحال من مراحل، ايضا واش هو homogène او لا hétérogène. نجيو للسؤال الثاني باش نجمعهم بجوج. يعني quelle est l'influence d'une augmentation de la pression totale sur ces équilibres؟ يعني في السؤال الثاني ياليك شنو هو التأثير ديال تزايد الضغط الكلي، التأثير ديال تزايد الضغط الكلي في هاد ليكيليبر ديال هاد التفاعل. إذن كملاحظة لهاد التفاعل اللي عندنا جوج ديال ليطا، يعني جوج ديال الحالات، عندنا غاز وعندنا السوليد، يعني عندنا الحالة الصلبة وعندنا الحالة الغازية، وبالتالي هاد التفاعل راه ماشي هو اوموجين يعني غير متجانس، حيت عندنا جوج ديال ليطا، وبالتالي تنقولو هو هيتيروجين وفيه جوج ديال لي فاز بما انه فيه جوج ديال ليطا، يعني تيتميز بجوج ديال لي فاز. اذا هنا في الجواب غنقولو إليا دو فاز، اون فاز غازوز يعني CH4H2 اللي تيتميزو بليطا غاز، ايضا اون فاز سوليد سي اللي تتميز بليطا سوليد، وبالتالي غنقولو ليكيليبر هيتيروجين كما قلنا. الجواب ديال السؤال الثاني اللي طلبوا منا يعني نعطيو التأثير ديال تزايد الضغط الكلي في هاد ليكيليبر شيميك، تنحسبو بعدا انطلاقا من هاد التفاعل، يعني من لي كويفيسين من المعاملات تنحسبو علاقة دلتا ام تتساوي جوج موان زان تعطي واحد، يعني انطلاقا من عندنا جوج وعندنا واحد، لا كويفيسين ان يعني جوج موان زان غتعطي ان اللي هي قيمة تخالف الصفر. قالك هنا la pression est un facteur de l'équilibre. Lorsque augmente l'équilibre se déplace dans le sens où il y a une diminution du nombre de moles de gaz, donc sens 2. باش نوضحو مزيان، يعني ملي حسبنا هاد دلتا ام انطلاقا من الكوفيسين ديال التفاعل عطاتنا قيمة واحد اللي هي تتخالف صفر، وبالتالي هنا تنقولو بلي الضغط هو معامل للتوازن، يعني هنا فاكتور دو ليكيليبر، يعني هو معامل تساهم في ليكيليبر الشيميك. وقالك هنا عندما يرتفع هذا الضغط، يعني ملي تتزاد هاد لا بريسيون، هاد التوازن هو تينتقل لواحد لوسونس يعني لواحد المنحى، كما هو معلوم كاين واحد الدرس اللي متعلق بالضبط متخصص يعني انتقال في منحيين، الانتقال في منحيين، تفاعل كيميائي في منحيين، يعني كاين المنحى المباشر والمنحى غير المباشر، كاين لاسونس ان ولاسونس دو، وبالتالي هنا هاد ليكيليبر تينتقل في لاسونس اولا، يعني تيكون الانخفاض ديال عدد المولات ديال الغاز، وبالتالي تنقولو بلي الانتقال كاين في لاسونس دو يعني في المنحى الثاني. بالنسبة للسؤال الثاني قالي كيلي لانفلونس دو لاجوت دو سي في ليطا سوليد سور سي إكيليبر، يعني شنو هو التأثير ديال إضافة هاد الكربون في ليطا سوليد في هاد ليكيليبر الشيميك، في هاد التوازن الكيميائي. السؤال الرابع قالك نحسبو لا بريسيون بارسيل، يعني نحسبو الضغط الجزئي بالنسبة للجزيء H4 في ليكيليبر دائما. نجيو هنا باش نحطو الإجابة. إذن بالنسبة للجواب السؤال 3 قبل كما شفنا في التفاعل شفنا عندنا جوج ديال ليطا، يعني عندنا الحالة الغازية والحالة الصلبة،
وبالتالي هو التفاعل يعني ليكيليبر هو هيتيروجين يعني غير متجانس كما شفنا هنا. علاش؟ حيت عندنا جوج ديال ليطا، وبالتالي هنا طلبوا منا التأثير ديال الكربون في ليطا السوليد، يعني الكربون في ليطا السوليد اللي يعني قمنا بإضافته هو دار واحد التأثير في هاد ليكيليبر الشيميك. علاش؟ حيت هاد الكربون في ليطا السوليد هو ليس معامل لهاد ليكيليبر كما قالوا هنا في الجواب سي solide n'est pas un facteur de l'équilibre. ايضا الى جينا نحسبو الثابتة ديال لا بريسيون كابي، راه تعطينا بي ديال اش دو على بي ديال سي اش 4، يعني هاد لي سبيس لي هما في ليطا غاز وما عندناش هنا الكربون في ليطا السوليد. ايضا في السؤال الرابع طلبوا منا نحسبوا الضغط الجزئي ديال جزيء اش سي اش 4 في ليكيليبر يعني عند التوازن. باش نحسبوها تنديرو بي تتساوي سيغما بي اي يعني المجموع ديال الضغط اللي هو المجموع ديال بي اش دو اللي هو في ليطا غاز بلس بي اش 4، وبالتالي غنخرجو بي اش 4 تتساوي بي غندي على الطرف الاخر غتولي بي موان بي اش دو، وبالتالي غنطبقو غنديرو التطبيق العادي انطلاقا من المعطيات غتعطي بي اش 4 تتساوي 1 موان 0.47 تعطينا 0.53 أتموسفير. نجيو هنا للسؤال الخامس والأخير هنا في هاد التمرين، قال لك كالكولي لا كونستون ديكيليبر كابي الانطالبي ليبر دلتا جي 0 إغ أ لا تمبيراتور تتساوي 773 كلفين، وعندنا إغ القيمة ديالها 8.31 جول في المول موان زان في الكلفين موان زان. المطلوب هو نحسبو هاد ثابتة التوازن كابي والانطالبي ليبر دلتا جي 0 إغ، يعني عندنا هنا درجة الحرارة وكذلك إغ، يعني غنستعملو هنا العلاقة ديال يعني اللي تتجمع الانطالبي ليبر مع يعني العلاقة ديال الغازات الكاملة غنستعملو يعني إغ و تي. غنجيو لهنا للجواب. إذا بالنسبة لهاد العلاقة درناها ديجا في السؤال السابق كابي بي اش دو على بي سي اش 4 غنديرو التطبيق العددي غتخرج 0.417. غنجيو لهنا غنديرو دلتا جي زيرو اللي هي الرمز ديال لونطالبي ليبر بلس إغ تي إلين كابي. بالنسبة لهاد العلاقة راه كاينة في الكور تساوي زيرو، دائما تنهضرو على ليطا إكيليبر. غنرجعو لهنا غنديو هاد الجزء للطرف الاخر حيت حنا بغينا دلتا جي زيرو، عندنا لا تمبيراتور اللي هي في المعطيات 773 كلفين تتساوي موان إغ تي إلين كابي. إلا دينا على الطرف الاخر غنديرو التطبيق العددي ناقص 8.31 في 773 إلين 0.417 تساوي 5618 جول على المول اللي هي قيمة كبيرة من زيرو. إذا غنتوقفو هنا في هذا الامتحان. كاين التمرين الثالث ولكن هو متعلق يعني بالتمارين اللي شفنا في الفيديوهات السابقة.